جليل، في الحلقات الماضية أو في الحلقتين الماضيتين على الأخص أنتم أجبتم على كثير من الأسئلة العلمية، والتي لربما هي بعيدة عن السلك الديني بعض الشيء. فهناك سؤال يطرح من كثير من الملحدين أو لربما يعتبر اتهاما للدين وللدينيين: هل الدين يستطيع الإجابة على الأسئلة العلمية في هذا الزمان؟ وهل يعتبر هذا أيضا من واجبات الدين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. نعم، إن بمقدور الدين الصحيح والذي نعتقد به بحمد الله تبارك وتعالى أن يقدم إجابات أو أوليات الإجابات على كثير من الإشكاليات العلمية أو المعرفية التي تطرح بين الفينة والأخرى حسب سياقات العلوم التجريبية. ولكن ما يعطل ذلك مع الأسف أمران. الأمر الأول هو أنه كثير من علمائهم، من علماء المجتمعات الأكاديمية الغربية، غير مطلعين على العلوم النقلية الدينية، وغير واقفين على دقائقها، وغير متفقهين بلغتها، لذا لا يمكنهم الاستفادة منها. هنالك مشكلة كبيرة في أنهم هم أجنبيون عن هذه العلوم التي مثلا نحن ندرسها في الحوزات العلمية، لذا لا يمكنهم التعامل مع النص الديني أو مع الأثر الديني. هل بالفعل هناك نصوص دينية يمكن الاستفادة منها في هذا الزمان؟ نعم، علميا المقصود. علميا نعم، ولكن الإشكال أين؟ أنه كيف تستفيد، كيف تفهم النص الديني على وجهه الصحيح إن لم تكن فقيها، إن لم تكن متعلما أو متذوقا لهذه اللغة الشرعية. شوفوا الآن القرآن الحكيم بهاي الترجمات اللي موجودة الآن، هاي الترجمات المتداولة للغات الأخرى، هاي ترجمات قاصرة. هذه لما تعطيها مثلا للأكاديمي الغربي ويقرأها على ظاهرها دون أن يتفقه باللغة الأصلية التي نزل بها القرآن الحكيم وهي اللغة العربية، يسخر، يفهم أصلا معلومات غلط. يأخذ مثلا أن الأرض مسطحة ويبدأ يسخر. هذه هي المشكلة هنا، أنه يقرؤون النص الديني غير مستوعبين له لأنهم ليسوا بفقهاء. والعكس بالعكس، كثير منا نحن في المقابل يقرأ نتاجات العلماء التجريبيين الغربيين على سبيل المثال، ولأنه ليس من أهل الاختصاص كذلك يشتبه في فهم نتائجهم وما يؤصلون له. طيب شيخنا، أريد أسألكم سؤال. نحن بحاجة إلى ماذا؟ نحن بحاجة إلى هؤلاء الذين يمكن أن يتعبوا أنفسهم كما يقضون طورا في الحوزات العلمية ليصبحوا من الفقهاء مثلا ومن الحوزويين المجيدين لصنعة الاستنباط، كذلك يقضون عمرا مثلا في الأكاديميات الغربية والجامعات الغربية لكي يزاوجوا بين العلمين. حينئذ أنا أقطع، إذا صار عندنا مثل هذه النماذج من الأفراد، أنا شبه قاطع حينئذ بأنه نعم يمكن للدين وخاصة ما جاءنا عن النبي الأعظم والأئمة الطاهرين عليهم السلام أن يقدم حلولا أو لا أقل مقاربات، ويجيب حينئذ على كثير من التساؤلات العلمية ويدفع بالحركة العلمية الغربية ذاتها إلى الأمام. طيب شيخنا، أريد أسألكم سؤال في هذا المضمار بالذات. هل هناك من وجد
من علماء مثلا استنبطوا من القرآن والرسول صلى الله عليه وآله وآل بيته علوما تجريبية استفاد منها المجتمع في هذا الزمان، يعني أو في الحقبات السابقة على سبيل المثال؟ يعني نعم، في الأحقاب السابقة كان لدينا، يعني عندنا واحد الآن علم الكيمياء كله ينسب إلى جابر بن حيان، وجابر بن حيان من تلامذة الإمام الصادق عليه الصلاة والسلام على سبيل المثال. يعني كان لدينا علماء سابقا يعني في تاريخنا الإسلامي الشيعي ممن أيضا خاضوا في العلوم التجريبية، في علوم الكيمياء، في علوم الرياضيات، في علوم الفلك مثلا، علوم الطب، واستفادوا كثيرا من النصوص الدينية والتراث الديني. لكن الآن تعلم أنه مناهج العلوم تغيرت. يعني علم الطب الآن ليس كعلم الطب القديم، علم الطب الحديث يختلف تماما. وطبعا ليس معنى ذلك أنني أشيد بعلم الطب الحديث، يعني العلم عليه إشكالات كثيرة، وهذا جدل دائر حتى في يعني النطاقات العلمية والطبية الغربية والجامعات ودوريات الطبية، أنه بحاجة إلى تجديد في مناهج الطب والانطلاق نحو ما يسمونه الطب البديل مثلا. هذا على سبيل المثال أنا أطرح فقط أنه الآن بسبب تغير هذه المناهج صار لزاما الوقوف على هذه المناهج يعني الجديدة لإحداث هذه المقاربات. أما المشكلة هي في هذه المباينة ما بين المسارين. يعني نادرا ما تجد منا مثلا من كما يقضي في الحوزات العلمية عمرا يقضي عمرا كذلك في الجامعات الغربية. إما تصير مقاطعة كلية، فهذا الحوزوي مسكين يعني عايش في عالم آخر أصلا ولا يدري العالم إلى أين وصل والجامعات الغربية وين وصلت، لذلك هو كل شيء يفسر بنظرية المؤامرة عايش بعالم المسكين، عايش يعني بعالم مثل ما كان عندنا أحد الطلبة فكان ينكر حتى أنه وصول الإنسان إلى القمر وكذا وهالأشياء، يقول هذا أصلا شيء ما نصدق إحنا، شنو شهادة الكافر مقبولة أو مثلا انباء الكافر أو خبر الكافر مأخوذ به هو شنو عادل حتى أصلا يصدق أو ثقة من الكلام. عايشين بعالم آخر، في حين أنه نفس الشيء العكس. يعني حتى أولئك الذين يعيشون في الجامعات الغربية عايشين بعالم آخر، ففاهمين من الإسلام قشريات فقط، أصلا لا يعرفون هنالك إسلاما آخر، إسلام أهل البيت عليهم السلام، وأن لديه تراثا ضخما ويجيب على كثير من التساؤلات بما فيها التحديات المعاصرة والتي جزء منها علمية وأكاديمية. ربما التجربة الوحيدة التي وقعت هو هذا المؤتمر الذي أشرت إليه اللي وقع في السبعينات في السوربورن، والذي تمخض عنه كتاب الإمام الصادق عليه السلام في نظر علماء الغرب، اللي بالفعل يعني وجدوا في التراث الصادقي في الروايات والأحاديث الصادقية يعني كثيرا مما أثار دهشتهم وجعلهم يلتفتون إلى أنه من هذا المعين يمكن الاستفادة في تطوير النظريات العلمية الحديثة.